طاري علي يا خاصم الكفار، علي يا قائد الأحرار، علي يا خاصم الكفار، علي في الكعبة الولادة ومحراب الشهادة، في الكعبة الولادة ومحراب الشهادة، يا قائد الأحرار علي، يا قاصم الكبار علي، يا قائد الأحرار علي، يا قاصم الكبار علي، في الكعبة الولادة ومحراب الشهادة، في الكعبة الولادة ومحراب الشهادة. حلت الفاجعة بسيف المراد، كانت أحقاد اللعين ويا المعادي، قتل أمير المؤمنين خير العباد، ناصر المستضعفين في كل وادي. حلت الفاجعة بسيف المراد، كانت أحقاد اللعين ويا المعادي، قتل أمير المؤمنين خير العباد، ناصر المستضعفين في كل وادي. قد ذبحوا السلامة وأيتاموا الحامة، قد ذبحوا السلامة وأيتاموا الأنامة، واليوم هذا الناصب ويا اليهودي، جزروا شيعة علي باسم الجهاد، على الهوية يهدروا دم الموالي، دينهم غدر وفجور واضطهاد، واليوم هذا الناصب ويا اليهودي، جزروا شيعة علي باسم الجهاد، على الهوية يهدروا دم الموالي، دينهم غدر وفجور واضطهاد، قد ذبحوا السلامة وأيتاموا الأنامة، قد ذبحوا السلامة وأيتاموا الأنامة. حلت الفاجعة بسيف المراد، بانت أحقاد اللعين ويا المعادي، قتل أمير المؤمنين خير العباد، ناصر المستضعفين في كل وادي. قد ذبحوا السلام وأيتاموا الأنام، قد ذبحوا السلام وأيتاموا الأنام، واليوم هذا الناصب ويا اليهودي، جزروا شيعة علي باسم الجهاد، على الهوية يهجرون دم الموالي، دينهم غدر وفجور واضطهاد، قد ذبحوا السلام وأيتاموا الأنام، قد ذبحوا السلام وأيتاموا الأنام. هاي الخيانة نفس الخيانة، والغاية طمس الحق تغييب العدالة، نصب الخلافة بعد انكشافة، والانتقام الغادر أهل الرسالة، خاب ابن ملجم وسوف يندم، طعن قطام الشر ما يدرك نواله، حين الصلاة عند السجود استل سيف الغدر للدم أسالة. هاي الخيانة نفس الخيانة، والغاية طمس الحق وتغيب العدالة، غصب الخلافة طال الكشافة، والانتقام الغادر أهل الرسالة، خاب ابن ملجم وسوف يندم، طاع
قطاع الشرق يتركنا ولا حين الصلاة عند السجود استل سيف الغدر للدم أسالة استل سيف الغدر للدم أسالة حلت الفاجعة سيف مرادي بانت أحقاد اللعين ويا المعادي قتل أمير المؤمنين خير العباد ناصر المستضعفين في كل وادي حلت الفاجعة سيف المرادي بانت أحقاد اللعين ويا المعادي قتل أمير المؤمنين خير العباد ناصر المستضعفين في كل وادي قد ذبحوا السلامة وأتموا الأنامة قد ذبحوا السلامة وأتموا الأنامة واليوم هذا الناصبي ويا اليهودي جزروا شيعة علي قسم الجهادي على الهوية يهدرون دم الموالي دينهم غدر وفجور واضطهادي واليوم هذا الناصبي ويا اليهودي جزروا شيعة علي باسم الجهادي على الهوية يهدرون دم الموالي دينهم غدر وفجور واضطهادي قد ذبحوا السلامة وأيتموا الأنامة قد ذبحوا السلامة وأيتموا الأنامة هاي الخيانة نفس الخيانة والغاية طعم الصحة تغيب العدالة قص الخلافة طعن الكشافة والانتقام الغادر رسالة خاب ابن ملجان وسوف يندم طعن قطام الشارع ما يدرك نوالا حين الصلاة عند السجود استل سيف الغدر للدم أسالة استل سيف الغدر للدم أسالة صوت في الأرض الله أكبر ضاجت الأرض بأسرها تنادي يا حيدر هاي زينب تلعب ويا قلبي تفجر ليت سيفين صار حامد إلهام يطشر صوت الأكوان ينادي الله أكبر فاجت الأرض بأسرها تنادي يا حين هاي زينب أبويا قلبي تفجر ليت سفير صار حامد إلهام يطشر هاي الخيانة نفس الخيانة حق تغيب العدالة قصب الخلافة بان الكشافة والانتقام الغاضب رسالة خاب ابن ملجا وسوف يندم طعن قطام الشر ما يدرك نوالا حين الصلاة عند السجود استل سيف الغدر للدم أسالة صوت الأكوان ينادي الله أكبر ماجد الأرض بأسرها تنادي يا حيدر هاي زينب تلعب ويا قلبي تفجر ليت سيفين صار وعزمي وثباتي وحبك نجاتي.
دربي وحياتي ولدنا كخدم تضحية وظلت ولا بحين وماماتي اليوم صموني وعزمي وثباتي وحبك نجاتي دربي وحياتي ولدنا كخدم تضحياتي وظلت ولا بحين وماماتي صوت في الأكبر نادي الله أكبر ناجت الأرض بأسرها نادي يا حلم هاي زينب عبويا قلبي تفجر ليت سفين صابها من الهام طشر علي صموني وعزمي وثباتي وحبك نجاتي دربي وحياتي ولدنا كقتل دمي وتضحياتي يظلك ولائي لحين وماماتي يظلك ولائي لحين وماماتي صوت في الأكبر ينادي الله أكبر في الأرض بأسرها نادي يا حلم هاي الخيانة نفس الخيانة والغاية طمس الحق وتغيب العدالة غصب الخلافة ظالم في شافة والانتقام الغادر أهل الرسالة خاب ابن مرجع وسوف يندم بعد خطام الشر ما يدرك نواله حين الصلاة عند السجود صلى سيف الغدر الدم بأسالة صوت في الأكبر ينادي الله أكبر معجبت الأرض بأسرها تنادي يا حيدر هاي زينب تنعبو يا قلبي تفجر لتسمين صابها من الهام الطشر عليون صمودي وعزمي وثباتي وحبك نجاتي دربي وحياتي ولجنك أقدم دمي وتضحياتي يظلك ولائي لحين ومماتي عليون صمودي وعزمي وثباتي وحبك نجاتي دربي وحياتي ولجلك أقدم دمي وتضحياتي يظلك ولائي لحين ومماتي يظلك ولائي لحين ومماتي يا قاتل